العظيم عيب عليك، لسه بتقلي عم تتبليني عم تتبليني، لك انا شفتك بعيوني هدول، شفتك كيف عم تخوني ولسه انا عم بتبلاك. ولك ما عملت شيء، والله ما عملت شيء، لك شو بدك تتبليني؟ بدك تخربي لي بيتي انت؟ بابا انا اهلين اهلين حبيبتي، الحمد لله على السلامة، تقبريني ان شاء الله، ان شاء الله ما تعذبتي بالطريق حبيبتي. مو هذا المهم، المهم هلا تحكوا لي شو صاير بيناتكم، شو في؟ ليه ساكتين ما تحكوا؟ حبيبة قلبي، انت هلا اكيد تعبانة وجاية بالطريق، يعني انا رح احط لك لقمة، بتتعشي وبترتاحي وبكره بنحكي الصباح رباح. يعني ما رح تقولي لي ليش علقاني؟ ما في شيء امي، خلص ما في شيء. لك امي شلون ما في شيء؟ جبتيني كرفتة من الشام لحتى تقولي لي شو صاير، وهلا قاعدة وساكتة وما بدك تحكي، ليش يعني؟ اسألي هالخاين ابوكي، هو برا، يلا قولي له، احكي معه. خاين؟ وما رح تحكي لي شو صاير؟ ايه شو علي؟ أنا طالعة لعنده لحتى أفهم شو السيرة. روحي. يا بيي احكي لي شو صاير بيناتكم، فهمني. ولك يا بيي، امك ظالمه ومفتريه، لحمه بعيونها العمى، بدها تلبسني التهمة، وما بس هيك، بكل عين وقحه بتتبلاني. طيب ليش؟ شو اللي صار؟ بشو بدها تبلاك؟ قلي. لك يا بيي ما صار شيء، ما صار شيء، بس امك ظالمه وبتتبلاني تبلي. يا حرام، انا ظالمه وبتبلاك وانت مو عامل شيء، بس مخبي البنت ورا ظهرك ما، وبتقول عني عم بتبلاك. ما رح ارد عليكي، انا رايح من هون. اروح اصطفل. بنت شو؟ ما بعرف، اسألي ابوكي. ايوه هذا اللي ناقص بقى. والله يا بيي اذا امي ما حكت انا ما رح اسكت، فهمني شو صاير بقى احسن. بقول لك يا بيي لا في لا قصة ولا رواية، اعتبروني غلطت، شو خربت الدنيا يعني؟ طبعا خربت الدنيا، لكن انا تخوني؟ اي والله لو ما كمشتك كمش اليد وشفتك بعيني ما كنت بصدق، وانا المسكينة، اي والله انا المسكينة عم تمشي المي من تحتي وما لي خبر يا بنتي. حاجتك بقى، يعني عاملتي لي حالك آدمية والقط بياكل عشاكي، يعني مفكرتيني أنا ما كاشفك؟ عم تلعبي من تحت لتحت؟ اسكت يا مفتري اسكت، الله يقطع كل واحد بيحكي علي، أنا لكان يتبلاني. لك خلاص خلاص مشان الله حاج تتخانقوا، مشان الله والله رح تجننوني. بابا بدك تفهمني شو صاير ولا لا؟ أنا ما عم تفوت بعقلي قصة البنت وغير البنت، مشان الله قل لي شو في. لا حبيبتي لازم تفوت عقلك وتصدقي، وأنا رح أجيب لك البنت وفرجيك إياها بعينك مشان تصدقي هذا أبوك الخاين. تفضلي شوفيها. هي هي. هلا هي هي البنت اللي جايبيني من الشام من شانها؟ رجعتوا تلعبوا شدة انتوا الاثنين؟ شو اعمل هلا انا فيكم؟ ماشي، انا ما بيكون اسمي لبنى بنت ابو لبنى اذا بخلي لكم شدة بقى بهالبيت. وها.